الحادثة اللي يعني احنا حتى نكون مثل ما ذكرنا اخذناها مثل، ذكر خطيب المقتوله انه كان المفروض يوم 5/2 يكون عرسهم، زواجهم. اذا هنا لا يوجد شبهه لغسل عار. ماكو غسل عار. نعم، اذا هذا الموضوع يعني اليوم يعني هنا حتى ياخذ كلام يدخل على 409. جديد، اكو كلام جديد يقول انه بنفس اليوم من طالعه الشرطة المجتمعية من بيت المرحومه، طالعين بال6. ابوها قاتلها بال1، حسب قول الاب بالتحقيق. يقول انه طيبة بال1 دخلت الغرفة وقفلت الباب، ورا نص ساعة الاب داخل للغرفه. زين، اول سؤال، اذا هي قفلت الباب شلون هو دخل للغرفه؟ داخل للغرفة وشايفها، حسب كلامه، انه هي تاخذ صور بالتليفون وهي عاريه. لهذا السبب هو قتلها، خنقها، وهي يعني اثناء ما يقتلها دافعته او شيء بحيث هو واقع على ظهره. ده يبرر النفس. زين، ها اول سؤال، انه هو اذا هي قفلت الباب على نفسها هو شلون فتحها؟ السؤال الثاني اللي القاضي على اساسه ما اخذها قضية غسل عار، هم بنفس اليوم اخذوا امها طلعوها لغير بيت بنفس الليله، وباتوا الاب والاخوان بالبيت. ورا ما ماتت البنية راحوا جابوا الام. اذا القضية مدستره باختصار. يعني قضية جنائيه. قضية طيب، اليوم جنائية. مع سبق. اليوم احنا ذكرنا موضوع.